خلف حادث المرور الذي جد مساء أمس بمنطقة عبد الصادق بمعتمدية سند على مستوى النقطة الكيلومترية عدد 10 3 جرحى، وتمثلت صورة الحادث في اصطدام قطار نقل المسافرين القادم من تونس في اتجاه ولاية توزر بشاحنة صغيرة الحجم وعلى متنها 3 أشخاص من عائلة واحدة. الحادث تسبب في إصابة راكبي الشاحنة الذين تم نقلهم في مرحلة أولى إلى المستشفى المحلي بسند، حيث تم الاحتفاظ بأحد المصابين الذي تلقى الإسعافات الأولية وحالته مستقرة ولا تشكل أي خطورة. وفي مرحلة ثانية تم نقل المصابين الآخرين إلى المستشفى الجهوي الحسين بوزيان بقفصاء، وتم إجراء الفحوصات اللازمة لهما، وتبين للإدارة الطبي سلامة وضعهما الصحي مع إصابة واحد منهم بكسر على مستوى ساقه. وللتذكير فإنه لم يتعرض أي من المسافرين على متن القطار لأي إصابات، وتم نقلهم إلى مدينة سند أين تم توفير وسائل النقل اللازمة لتأمين عودتهم إلى ولاية قفصة. عن الحالة الصحية للمصابين يتحدث السيد العيد بن عبد الله أحد أعوان المستشفى المحلي بسند. الاكسيدون وقع بين عبد الصادق وسند، فيه 3 مصابين، انيس بن محمد وسليم بن محمد وحسن بن محمد، هما زوج خيوه وولد عمهم. رجعنا بهم لسند، عملوا لهم الاسعافات الاوليه اللازمه، وعملوا لهم لي راديو نجموا نعملوهم في سبيطار سند. ومن بعد تالي سي انيس اللي هو عمل سكانير وعمل لي كل حاجه نتاع عاديه، اموره واضحه ولا باس. بالنسبه لسليم عنده كسور على مستوى الرجل وحالته مستقره جدا وعاديه، ان شاء الله يا رب يشفيه. وفيما يلي تستمعون إلى أحد المصابين إثر تلقيه الإسعافات الأولية. نحمد ربي ونتذكر كل شيء، راني لاباس، شوية رذري شوية غرز نورمال الحمد لله يا رب. أخوي صغير يسوق، ولد عمي بيناتنا وأنا في لطف. كيف تضربت الكهرباء ما نعرفش الطورة ترشقت تنحى على الباب وأنا ما ندريش على روحي كيفاش نقصت تنقيز ما ندريش على روحي 100 متر و60 متر. كيف جينا قصير الطريق الكهرباء تكالت بيه في السك. الله غير قدر ربي، ونورمالمون على بعد 200 متر وزمر الله. هو كان زمر نورمالمون رانا نقزنا احنا من الكهرباء، اما هو الله غير الحمد لله يا رب.